السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الكرام. في موضوع اليوم ضربة الشمس للطيور أو الإجهاد الحراري. حذاري ثم حذاري ثم حذاري من ضربة الشمس للطيور، فهي تؤثر على الدماغ والأعصاب وترفع ضغط الدم للأوعية، بإمكانها التسبب في ضرر لأنسجة المخ، زيادة إلى الاختلال في تناسق حركة الطائر. تقدر تصيبه بشلل نصفي أو شلل كلي، خاصة الظهر. ممكن كذلك أن يحدث فشل وغالبا انفجار في أوعية دماغ الطائر، وعليه موت الطائر، خاصة فترات الشمس الحارقة. كما نعلم أن الحرارة مرتفعة في هذه الأيام، فلا بد أن نتجنب وقت الظهيرة، فيستحسن تشميس الطائر في الصباح الباكر، الساعة 8 أو 9 أو 10، وفي المساء بعد الساعة 4، على ألا تفوت المدة 15 دقيقة، مع تجنب تعريضه مباشرة إلى الشمس، ومع وضع حوض الاستحمام في القفص. الحل إن أصيب بضربة شمس فهو رشه بالماء أو بقليل من الماء الزهر، ووضعه في مكان هادئ ومعتدل الحرارة، أي في مكان به ظل. التعرض إلى الشمس لفترات طويلة يؤدي إلى فقدان الأملاح والرطوبة الداخلية للطائر، مع عدم وصول الأكسجين إلى الدماغ. فكما قلنا، أول شيء إن أصيب بضربة شمس هو رشه بالقليل من الماء أو ماء الزهر. ثاني شيء تزويده بالأملاح الأمينية وفيتامين سي من أجل توازن الحرارة لدى الطائر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.